اذا غنديروا تصحيح للتمرين اللي بان قدامكم باش اللي باقي عنده مشكل في لا ديريفابيليتي دو لا فونكسيون ريسيبروك يتحيد بطبيعه الحال ويفهم الطريقه ديال الاجابه. حنا غنجاوبوا على سؤال بسؤال. هاد ليكزيرسيس عطاونا في المعطيات سوا اف ان فونكسيون ديفيني باغ، ها هي لا فونكسيون اللي عطاونا لا راسين كاري دو اكس موان 2 موان 1 ديفيزي باغ اكس موان 3، وعطاونا ليماج ديال 3 هي ان دومي، الصوره ديال 3 هي 1 على 2. اذا السؤال الاول اللي غنجاوبوا عليه مونطري كو اف اي ديريفابل اون 3 اي دوني اون انتربريتاسيون جيومتريك دي ريزولتا اوبتوني. يعني غنبينوا ان اف كتقبل الاشتقاق في 3 ونعطيو واحد التاويل هندسي للنتيجه المحصل عليها. بالنسبه للاشتقاق في 3 راه سميتو يعني واحد الليميت اللي عندك في الخاصيه ديال الدرس اللي غتحسبها اكس كيقول 3، ديك النهايه مشهوره في الاشتقاق اف ديال 3 على اكس ناقص 3. ديما ملي كتسمع الاشتقاق في نقطه كتحسب هاد الليميت هادي. الا سمعتي بين ان اف متصله في واحد النقطه كتحسب ماشي هادي اللي غتحسب الليميت ديال اف دو اكس وخص تعطيك عدد، ياك يعني عدد كيساوي الصوره ديال داك العدد اللي كتحسب فيه الليميت. عاد كتقول لي اي كونتيني، ولكن دابا كندويو على لا ديريفابيليتي حيت كاين اللي كيخلطهم. يلا دابا غنعوض كل حاجه بلاصتها. حتى في هادي راه كاين اللي كيغلط، غنوريكم علاش. كاين اللي كيغلطوا غير داك الكسر. ندير داك الكسر، هذا الكسر الكبير اف دو اكس بحال غنكوبيها ونحطها هنا، حيت كاين اللي كيتلفوا داك الكسر وداك الكسر، جوج ديال الكسور كيتلفوا. لا راسين كاري دو اكس موان 2 موان زان موان شحال كتساوي الصوره ديال 3 ان دومي، 1 على 2. وهنا عندك اكس ناقص 3. يلا غنجاوب على هاد الليميت شويه بشويه منها نيت باش تعرفوا كيفاش تجاوبوا على النهايات، ومنها نجاوبوا على السؤال ديالنا. هنا سيدي غنوحد المقامات ديال فوق، غنخلي المقام بوحدو ما غنمسوش داك المقام اللي فيه اكس موان 3 غنخليه، ولكن هادو غنوحد بيناتهم المقامات. اوكي غنوحد المقامات، عقلتوا على توحيد المقام، هادي في هادي، هادي في هادي، والمقام في المقام. هاكشي اللي غندير، يعني غندير جوج في اكس ناقص 3، يعني المقام في المقام، عاد جوج في هذا القوس هذا اولا في داك الاخر اكس ناقص جوج ناقص 1 ناقص هادي في هادي، وغندير الاقواس حيت مسبوق بناقص. ردوا معايا البال عافاكم مزيان، حيت حتى هذا النوع ديال النهايات لازم عليك تعرف كيفاش تجاوب عليه. من بعد شنو غندير؟ قلتو على واحد القضيه اللي قريتوها في التاسعه، على بي الكل على سي راه كتساوي على بي في سي. بمعنى الا عندك جوج مقامات، المقام كينزل عند المقام كيكون مضروب فيه، بحال درتي المقلوب. اوكي بحال درتي المقلوب، عوض لا نقول المقلوب كنزل المقام عند المقام. عندي هذا المقام وعندي هذا المقام، يعني المقام غينزل عند المقام. شحال غتعطينا في الاخر؟ غتعطيك اسيدي ليميت اكس طونفير 3. غندير دابا واحد الكسر حيت غينزل ليا المقام عند المقام. عندك 2 ديفيزي فاكتور اكس موان 3، ياك هي هذيك فاكتور اكس موان 3. مزيان، وغيبقى لك داك الفوق لا راسين كاري دو اكس موان 2 موان زان موان اكس موان 3. مزيان، دابا غننشر الفوق، غننشر عادي ونحسب ونشوف شحال غيساوي داك التقاشر. غتعطيك الليميت اكس طونفير 3 غتعطينا 2 لا راسين كاري دو اكس موان 2 موان 2 حيت نشر، وهنا غننشر داك القوس اولا داك ناقص اللي حدا القوس. هنا غتعطيك جوج في اكس ناقص 3 أس 2، حيت هذيك نفسها غير قديت الحساب. من بعد غنحسب هاد ناقص جوج مع زائد 3 شحال كتعطينا؟ اكس موان 3 على بويسونس 2. كما قلت هنا 2 لا راسين كاري دو اكس موان 2، هنا غتعطيك 1 ناقص اكس، 1 ناقص اكس، حيت جوج اولا ناقص جوج زائد 3 هي 1.
مزيان. دابا الا عوضت غنلقى فورمان ديتيرميني، باقي عندي فورمان ديتيرميني 0 على 0 حتى تما راه لي فورمان ديتيرميني. داكشي علاش كنحسبوا باش نحيدوا داك فورمان ديتيرميني. اشنو غندير؟ شوفوا معايا، غنعتبر بحال الا عندي ا بلس بي باش نضرب في المرافق. اوكي، خصني نضرب في المرافق. بحال الا عندي ا بلس بي، شنو هو المرافق ديالو؟ المرافق ديالو غندير بعد هاد الاقواس هادو، غندير هنا الاقواس غير باش تبان لكم الفكره. ها هي. اذا غنضرب في المرافق. قلت لكم الا فهمتوا الطريقه ديال الاجابه على هاد الليميت هادي راه مزيان. دونك عندي جوج جذر اكس ناقص جوج زائد واحد ناقص اكس. ها هي دابا ا زائد بي. شنو هو المرافق ديالها؟ هو ا ناقص بي، يعني جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص واحد ناقص اكس. ردوا معايا البال مزيان عافاكم باش تفهموها. عاد غنقسم ونضرب في المرافق، حيت ملي كنضرب الفوق في المرافق حتى لتحت كنضربو في المرافق. مزيان. ا زائد بي في ا ناقص بي كتعطيك ا اس 2 زائد ناقص بي اس 2. داكشي اللي غندير. وباقي خصني البلاصه واقيلا. المهم ها هي ا اس 2 ناقص بي اس 2. اكس ناقص 3 الكل اس 2 عامل لجوج جذر اكس ناقص جوج ناقص واحد ناقص اكس. كما قلت غتخصني البلاصه، ولكن نحاول نكتب هنا قبل ما نمسح السبوره. اكس غادي لثلاثة، المقام راه غيبقى كما هو ما نمسوهش. ولكن الفوق غنشر. شحال كتساوي هادي؟ 4 غتعطيك 4 حيت جوج أس جوج، وهذا الجذر غيمشي بأس 2 يعني 4 عامل ل إكس ناقص جوج. هادي راه متطابقة هامة، هادي متطابقة هامة، ولكن غندير الأقواس حيت مسبوق بناقص، يعني غتعطيك 1 أس 2 ناقص جوج إكس زائد إكس أس 2 متطابقة الهامة اللي كيعرفها الكبير والصغير. يلا دابا غنمسح السبورة باش ندير التتمة. إذا وصلنا لهاد المرحلة هادي وغنحاول ننشر الفوق بطبيعة الحال. اكس طونفيغ 3. هنا إلا نشرت غتعطيك 4 اكس ناقص 8 ناقص واحد زائد جوج اكس ناقص مع زائد هي ناقص اكس أس 2. يعني كندير شويه بشويه باش ما نديروش شي خطا في الحساب بطبيعه الحال. لتحت عاوتاني كيبقى كما هو x موان 3 على بويسونس 2 فاكتور 2 راسين x موان 2 موان 1 موان x. من بعد غنحاول نحسب عاوتاني هادو اللي نقدر نحسبهم، هادو ولي زيكس. حساب عادي جدا يقدر اي واحد يديرها. غنبدا بناقص اكس اس 2 اييه، هادي مع هادي غتعطيك زائد 6 اكس، وهادي مع هادي غتعطيك ناقص 9 على هذاك المقام عاوتاني اللي غنكتبوه كيما هو. مزيان. دابا شكون اللي كيعطيني صفر في المقام؟ صفر كيتعطيه لي هاد اكس ناقص 3 أس 2، بمعنى إلا بقى تما راه ما عمرني غنلقى النتيجة الصحيحة، يعني ديما غنلقى فورم انديتيرميني. هادشي علاش غنحاول نخرج واحد التعبير الفوق يختزل ليا مع اكس ناقص 3. هادي كتشبه ليا المتطابقة هامة، ولكن أول حاجة خصني نعمل بناقص، حيت في المتطابقة الهامة ما تيكونش ناقص حدا اكس أس 2. اوكي، كيكون إما يعني كيكون حدا 6 اكس،
حيت اصلا كتكتب على شكل ا اس 2 زائد اولا ناقص 2 ا بي زائد بي اس 2، يعني ناقص خصها تكون حدا 2 ا بي. داكشي اللي غندير، غنحاول نعمل بناقص. الا عملت بناقص غتعطيك اكس اس 2 ناقص 6 اكس ناقص اولا زائد 9 على جوج اكس ناقص 3 اس 2 جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص واحد ناقص اكس. علاش لو سور؟ دابا هادي ايدونتيتي ريماركابل اللي معروفه، بحال عندك ا اس 2 ناقص جوج ا بي زائد بي اس 2، هاد 9 راه هي في الحقيقه 3 اس 2. اذا هاد المتطابقه الهامه كتكتب بهذا الشكل. ردوا معايا البال مزيان عافاكم. غتعطيك ناقص اكس ناقص 3 اس 2، متطابقه هامه. جوج اكس ناقص 3 اس 2 عامل عاوتاني الجذر اكس ناقص جوج ناقص واحد ناقص اكس. خصني عاوتاني نمسح السبوره باش تكون عندي البلاصه ونعاودو نتلاقاو. دابا غنختزل، غتمشي ليا هادي مع الاخرى وغتبقى لك ليميت اكس تنفير 3 موان زان على جوج جذر اولا جوج ياك جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص واحد ناقص اكس. اذا هادي هي اولا هذا هو التعبير الاخير. الا عوضت غنلقى ناقص واحد على 8. علاش ناقص واحد على 8؟ حيت هنا هادي غتعطيك واحد، هادي غتعطيك ناقص جوج مع هادي يعني زائد جوج 4 في جوج هي 8. وهاد 8 هادي راه كتنتمي للاغ. اذا شنو هو الاستنتاج؟ الاستنتاج الاخير عندك جوج ديال الاستنتاجات. الاستنتاج الاول اف اي ديريفابل اون 3 حيت لقينا عدد ينتمي الى ار. التأويل الثاني سي اف ادمي اون tangente d'équation شنو هي ليكواسيون ديالو؟ كيفاش كتكتب y تيغال f prime de 3 فاكتور x موان 3 بلس f de 3. هادشي راه ديجا دوينا عليه في الفقره ديال لا طونجونت. دونك شحال كتساوي اف بريم ديال 3؟ هي ناقص 1 على 8. وشحال كتساوي اف ديال 3؟ كتساوي 1 على 2. كتعوض باش تلقى يعني المعادله ديال لا طونجونط. ولا الا بغيتي تخليها بحال هكا، راه ماشي مشكل. وهذه بطبيعه الحال عند النقطه او بوين غنسميها الافصول ديالها 3 حيت حسبنا الاشتقاق في 3. داكشي علاش قلت الافصول 3. والاورتوب ديالها اف ديال 3 اللي كتساوي 1 دومي. اذا هاد لا طونجونت غنحتاجوها عند هاد النقطه ملي غنبغيو نرسمو. ولكن دابا حنا مازال ما كندويو على الرسم حتى نوصلوا ايتود دي فونكسيون. ديك الساعات غنوريكم كيفاش كترسموا لا طونجونت، كيفاش كترسموا لا كورب ديال لا فونكسيون اف ولا جي ولا اش، المهم على حسب. هادشي كلشي غنشوفوه من بعد ان شاء الله. يلا دابا غنفتح باش نمشيو للسؤال الموالي. اذا دابا غنمشيو للسؤال ديالنا اللي مهم بزاف واللي هو الموضوع ديال الفقره ديالنا اللي هو على هذا الشكل. ياك قال لك مونطري كو اف موان زان كتقبل الاشتقاق فاش في 1 دومي في 1 على 2. ياك اذا هذا هو السؤال اللي خصنا نعرفوا الطريقه ديال الاجابه ديالو. من بعد غنحسبوه. شنو قلت لكم؟ ملي كيطلبوا منا الاشتقاق ديال الداله العكسيه لا فونكسيون ريسيبروك كنستعملوا ديك الخاصيه اللي عطيتكم في لا فيديو الاولى. اوكي، هذيك الخاصيه هي اللي كتدوخ التلاميذ. ولكن باش ما تدوخكش انا غنكتب هذا السؤال هذا بصيغه اخرى، يعني لنبين مونطرون كو f moins 1 est dérivable en 1 demi. ياك ولكن انا ما خصنيش نخلي هاد 1 دومي او لا 1 على 2، خصني نكتبها على شكل اف ديال واحد العدد، الصوره ديال العدد. علاش؟ حيت الا عرفت الصوره ديال من عدد كتعطيني 1 على 2، داك العدد اللي حسبنا الصوره ديالو هو اللي كيمثل ليا في الخاصيه. راه الخاصيه اكيد غتحطوها قدامكم. اذا شي حاجه الصوره ديال شي حاجه كتعطيني 1 على 2 بلا ما نقلب عليها، راه عطاوها لينا هنا.
اوكي الا ما عطاوهاش لك انت ديك الساعات كتقلب عليها، ولكن غالبيه التمارين كيعطوك الصوره ديال عدد. اذا عوض لا نكتب 1 على 2 غنكتب اف ديال 3، راه بحال اف ديال 3 بحال 1 على 2، راه نفس السؤال. بحال الا قال لك مونطري كو اف موان ان اي ديريفابل اون اف دو 3، راه بحال كتبنا 1 على 2. مزيان. دابا امتى غتكون اف موان ان قابله للاشتقاق في اف ديال 3؟ حتى تكون اف قابله للاشتقاق في 3 وتكون اف بريم ديال 3 كتخلف ليا 0. صافي، ها انتم اذا هاد 3 هي ندير قلنا ولا بويسكو الى غير ذلك، المهم تعبر كما بغيتي مع انوي. قلنا اف اي ديريفابل، هادشي حسب السؤال السابق، السؤال الاول اون 3 ياك اي اف بريم دو 3. شحال كنا لقينا في ديك الليميت اللي هي اف بريم ديال 3؟ لقينا فيها ناقص 1 على 8 ياك، وهاد ناقص 1 على 8 ديفيرون دو 0، بمعنى اف بريم ديال 3 راه كتخلف ليا 0. دونك اف موان ان اي ديريفابل اون اف دو 3. اف دو 3 صافي، ها انت جاوبتي على السؤال ديالك. بغيتي تخليها اف دو 3 مزيان، ما بغيتيش تخليها اف دو 3 راه هي نيت 1 على 2 بحال 1 على 2 بحال اف دو 3. شفتوا راه هذا السؤال ساهل واخا كيدوخ فيه بزاف ديال التلاميذ. من بعد غنحسب اي قلنا اف موان ان بريم دو ان دومي، شحال كتساوي هذه حسب الخاصيه اللي كنت عطيتكم، كتساوي 1 على اف بريم ديال اف موان ان ديال 1 على 2. مزيان. اذا دابا بقى لي غير نحسب. اول حاجه كتحسب ديما كتشوف شحال كتساوي اف موان ان ديال داك العدد. غندير عاوتاني اف موان ان اولا ندير اف ديال 3 شحال كتساوي؟ كتساوي 1 على 2. اذا ملي غتقلب راه غتولي اف موان ان ديال 1 على 2 شحال كتساوي؟ كتساوي 3. كتقلبهم الا بغيتي دير الداله العكسيه، بمعنى راه هذه كتساوي 3. اف بريم دو 3 وشحال كتساوي اف بريم دو 3؟ كتساوي ناقص 1 على 8 موان ان ديفيزي باغ 8. وهاد القشر كامل الا درتي ليه مقلوب كتعطيك ناقص 8. صافي، ها انت جبتي النقطه ديالك بكل سهوله. يلا دابا غنمسح السبوره باش نمشيو لاشياء اخرى. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة